الزول ده حافظ الضحويه ده حفظ. انا كنت يا فخري بحفظ منه طبعا، هو كله كان شغلته شغله همتها. لا، شغل السجون ذاته. ايوه. قال والضحوية مرة قال في كوبر، قال له كوبر شفناه بسراية تنشينا، وما يهمني يا القاضي حكمت علينا. دي بتتعدى يا العدل عدلتي مشينا. ما هي كلامه صح؟ ما قال له الضحويه ذاته ما خشوش السجن في ألبيل. في ألبيل. وزول خششوه في كان حق الجيش. الدامر ده. اي، قال له ماني الخايب اللي بيقول سويت. وماني عصروك السؤال قريت. اي والله. انحرم حرم بكار بكار ما ينصفايح زيت وينبرد القروش ماني البخيل صريت. اي والله. قال مرة جابوه في السجن، قال السجن عساكر فتشوا السروال يتحمل عذاه وصبر عليه من قول، قال بيعرفوني البنات البيهم بجيب المال بيعرفوني الرفاقة الله المضيق حلال. اي والله، والله منع ناس منع. ايوه، الزول ده عجيب. زول كويس. ما الزول ده كلامه ثاني عديل. جد زول. يعرفون الرفاقة قالوا لنا. انا عندي عمي طبعا. قال مرة طه الضرير بتاع العسكري بتاع السجن نتروا، والله يجيبك منا ناس غريب ديل. ايوه. قام نتروا، قام قال لي واعتذر له تاني. ايوه. قال له يا اخي، قال لي يوم حشنجي له يوم شراب حيطان. اي والله. معروف احتكاك الحديد بيولع النيران. اي والله. ما تنتني وتقول لي معليش انا غلطان، البلد الجن يلوليه يكون رضيان. يقولوا لي لازم. كلام لكن يا اخي والله اقسم بالله الناس دول عندهم طبعا عندي عمي توفى قبل ايام، اللي اديته في فاتح ده كان ماشي السعوديه، طبعا ده شغل غزل، ماشي السعوديه وجا الخرطوم. لكن اهل الدم خضر. طلع الجواز، انا عمامي كلهم شعره، طلع الجواز ودفع التذكره وجديد جهز كل حاجاته. المهم هو في اثناء ما قاعد في الخرطوم لقى له واحده سمحه كده وصغيره يعني، قال سخلت ود في هيد الليل ليل زبي ما قرمت. نظم. عليت عن ردافه وعن تناها انطرمت، ده اللي خلى النفس منا اللذيذ انحرمت، النوم كيف يعود بعد القلوب ما انشرمت. اللذيذه قصدها مرته القديمه، وقال دي قال نحن متزوجين كمازرع. قال مره نهبوا من اريتريا بعدين يا زول الفزع الله يكرمك رايحين في بطانتهم دي تبقى الحصر الخدم يرقصا، والخدم هنا طبعا عارفات ناسه همباته. ايوه. الحفله شغاله، الليبل وقف فوق يتاوي بفوق، هل بترقص يا زول؟ مما شافت الليبل بفوق عارفه ناسها همباته، طق وقفت من الرقيص. قال لها دودي وزوي فوق التقايل لده. اي والله. وما يعجبك قتال فزع ناس القتال مهدى، يعجبك لبانه وتين الزراع يتمدى تين من رقص عقبال السما تنهدى. اي والله. قال يا لها خضر. صباحي فات السعوديه لقى بنت الكفيل طوال. قال كده، قال لها صباحك يا جميلة الزي بيزيل الشوم، صابحت لي خشيما بيشبه اللكوم، وريقك فات من ثلاجة الخرطوم. نظيم. امك وضعتك في ليله الاثنين وخالتك شالتك قالت تقر يا عين، في الخرطوم ثلاثة وفي المتمة اثنين وام درمان ثمانية، يساوني كلهن زين. هي كانت بتسرح في الخيمة قاعدة وعمك قاعد معاهم وكده، فقام عاين للبيت وشعرها قال البيديسو لا عند التنة ومردوم. البيديسو الشعر طبعا، البيديسو لا عند التنة ومردوم، ليش يكرك قطع رخصة ودفعت رسوم، لونك ذاته في السودان فقد معدوم فر بروق عيونه قاعدة بالخرطوم. نظيم والله. قال لها انت النسمة الليك النفوس بتميل، وعرقك برهم الجرح انت ما هو يزيد، نظيم. اللي بيهديني من قصبة مجاري النيل يبقى فضيحة زي باب الصفيح بالليل. نظيم والله. كركب الليل كله. قال الله يكرمك كانوا قاعدين في القضارف وفي مرة اسمه محمد بيشرب عنده، دار منهم القروش وكدرت. قال بعد الدين كتر معاهم، قال الدرب يجيبكم مش القروش مو هين، ايوه. وما بيمشيه ديك بيته بجليد اللين، الزول اللي بيقوم منه محمد متدين غصبا عنه يا الساحر يسوق مبين. رجعنا زي محمد داير الدين الدين ده ما حاره يا جماعه. الله. والله الدين حاره فخري. اي والله. قال فلان اللي خلت القلب يشتغل بالحيل ده عجع وفيها عنق الريل ودوف الخيل، وقت اللي طراها نص الليل اقعد جيت ساكت لا عظم لا حيل الحبوبه. انت حالك. قال ليها موية عينك ناقعة وأنقع من الموقع في مواقع الناقعة. شوف شغلة المبالغة دي. قال ما جات تتخبط قبال تعرف الواقع، بس بدي انا براك خفنا من الصاقع. شوف اللي ده وصفه. اي والله. قال اصلا ما بتتخبط ولا بتسال ده شنو ما ده شنو، الا تعرف الحاصل. قال له طريق كسروا طريق القاش، طريق ناس شمنيش وذوق الحساس.